أخبرني، هل كنت تقف وراء ظهري؟ السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي احمد؟ زين الحمد لله. بكره الصبح جهز روحك، نبي نروح بركة. okay. زين؟ جهز شنطتك ونطلع. okay، الساعة كم عام؟ على الساعة 8 ان شاء الله. okay حبيبي؟ تبغون سلطة؟ الحمد لله. ورايح؟ بروح اجيب لك أغراض. بس خذها وتعال وارجع بسرعة. okay.